يا الله، يا الله، إني لا أصلي لك كما يليق بك، ولا أصوم لك كما كان يفعل داود، ولا أصبر إذا مرضت كما كان يصبر أيوب عليه السلام، ولا أسبح تسبيح يونس عليه السلام في بطن الحوت، ولا آخذ ديني بقوة كيحيى عليه السلام. يا سلام. ولست متسامحا لحد القول اذهبوا فأنتم الطلقاء، يا الله، لكن مثلهم يا الله. يا رب. أحبك، أنا عبد أتعثر، أضعف بالمعصية وأقوي نفسي بالطاعة. يا رب. اللهم قوني، اللهم قوني، اللهم اختر لي ولا تخيرني يا رب، فإني لا أحسن التدبير. يا رب. اللهم اختر لي ولا تخيرني. يا الله.